حبايب الحلوين، اللي يغلط لازم يقول على غلطته، وإن ما قالش هيشوف الويل في دنيته. وكان ياما كان في زمان راجل غني كان يصرف قرش يجيله 2، والغني ما بقاش عارف يودي كل أمواله فين. ياه، يدهن حيطان القصر كله بالذهب، ده حتى يبقى حرام. ده المال اللي هيشتري بيه الذهب يأكل الفقراء في كل المدينة. لكن تقول لمين؟ الغني عايز الناس تعرف هو غني قد ايه. الغني عايز الناس تعرف ايه اللي تملكه ايديه. الغني قال ما تسألونيش عن السبب، الناس لازم تشوف مني العجب. هصرف من مالي وادهن حيطان قصري العالي بمية الدهب. وعشان يجيب الدهب الغني سافر 3 بلاد. في آخر بلد راح لأكبر تجار السوق وقال له سمعت انك عندك احسن دهب في الدنيا، وكماني سمعت عنك جيت اشتري منك. عايز الدهب ليه؟ وعايز دهب قد ايه؟ عايز الدهب ادهن بيه حيطان قصري العالي، وعايز دهب قد ما يشتري مالي، وانا مالي كتير. التاجر في السوق اداله الدهب وقال له ادي الدهب، ادهن بيه حيطان قصرك العالي، ونجار عليك الزمان ابقى تعالالي. ضحك الغني وقال له زمان ايه اللي يجور عليا؟ يجور على القصر ولا الخزاين ولا التجارة؟ انا عندي اللي يكفيني لاخر الدنيا. تاجر السوق سكت، والغني مشي وراح دهن كل حيطان قصره العالي بمية الدهب، والقصر بقى عجب العجب. الغريب قبل القريب عرف الغني غني قد ايه، والغريب قبل القريب عرف اللي تملكه ايديه. والناس تشوف وتقول في الكلام لغاية ما جه يوم من ذات الأيام. في اليوم ده جاله خبر عن أمواله.